بيكتمل نمو العظم في الدماغ في الراس، بصير في ضغط. نعم. يعني مثل بالون عم تنفخيه مي.